تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد، فيديو اللي وعدتكم فيه بالعبايات ان شاء الله، الجديد ديال العبايات مع اقتراب شهر رمضان ان شاء الله. بالصحة والسلامة للجميع يا ربي، سبقوا لكم ان شاء الله بعبايات زوينين اللي تقدروا تمشيو بهم للجامع، تقدروا تخرجوا بهم، شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي style خاص بيا انا، ديالي انا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. نبدا لكم بهاد العباية هذه اللي في هاد اللون هذا الباج، الباج مفتوح، اللي الخدمة ديالها شوفوا بحال دايرة من هنا، والخدمة متقونه كيف ما كنقول لكم، الديكور شي حاجة style ما غتلقايش عند الناس، يعني شي حاجة ديالي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. اللي بغات شي حاجة دير screen الموديل، وان شاء الله غنخلي لكم الرقم ديال التليفون والتوصيل لجميع المدن. اللي بغات شي حاجة دير ليها screen ويوصلكم الموديل ان شاء الله حتى لعندكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. دوزو العباية الثانية ان شاء الله. نبقاو في هذا اللوين ديال الباج، هذا باج مغلوق شي شوية. شوفوا ال design ديال العباية ما شاء الله، شي حاجة غزاله مخدومة من هنا البنات حتى هي، وهنايا راه فيها طرطاقات البنات، اللي بغاتها مفتوحة اللي بغاتها مسدودة، ال évasé وال cloche ما شاء الله، والطول راه كاين حتى المتر وكدا وخمسين. دخلي مرحبا بك، غتلقاي الرقم. سكريني البياسه اللي عجباتك، راه ما منهمش بزاف، ما كثرتش منهم، فكنتمنى ان شاء الله يعجبوكم. شوفوا الموديل بحال اش داير، شي حاجة زوينة بزاف، design مختلف ما غتلقايش في السوق. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. ديروا screen البياسه وهزوا الرقم، توصل لجميع المدن ان شاء الله. دوزوا للبياسه الثالثة. هذا شوفوا ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. ديروا screen البنات، راه الصراحة عبايات روعه، موديل غزال، وحتى الثوب البنات راه الثوب برادا وكاين ثوب روزه، يعني ديال العبايات شي حاجة مزيانه، صبني وردي، ما تيتكمش ما كيحبب ما حتى شي حاجة. design ديال هادي شوفوا بحال اش داير، وكاين ليها حتى في الكتيفات، يعني هماويه، حتى الا بغيتي تلبسيها في شي بلاصة زعما هكا تخرجي بها في شي مناسبة تقدري تخرجي، وبالصديفه تاع البنات كتفتح. شوفوا بحال اش دايرة، موديل رائع. شوفوا الكتيفات بحال اش دايرين. نتمنى ان الفيديو يكون واضح لانني كنصور غير بوحدي، الكاميرا بوحدي. الكلوش والطول البنات راه طويلة عليا انا، يعني اي وحده طويلة راه غادي تجيها. وبالنسبة للعرض راه عريضة. سكريني ودوزي مرحبا بك. ندوزو الموديل الاخر ان شاء الله. هذا الموديل الاخر البنات غنبقاو في نفس الموديل ديال هذيك الخضرة، غير هذه العشاق اللون الاسود. شوفوا ال design ديالها راه شي حاجة واعرة، شي حاجة ما غتلقايهاش عند اي واحد، شي حاجة اللي من اختراعي انا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. اللي بغات شي حاجة كيف العادة screen screen screen، ما حدي كنهضر، سكريني والموديل، وغنخلي لكم الرقم توصل لجميع المدن فين ما كنتي غتوصلك ان شاء الله حتى لباب الدار. والثمن راه جد جد مناسب، اثمنه رائعة مقارنة مع الموديل والخدمة اللي فيه وال finition البنات راه ماشي بحال ال finition السواقي. finition راه شي حاجة رائعة، صبني وردي، راه ما كاين لا خيوط ما غادي تحل ما والو، السورجي وخياطه شي حاجة مزيانه. واللي خداو من عندي، الناس اللي كانوا خداو من عندي الموديلات راه غادي يعرفوا الخدمة ديالي كيفاش دايرة. ومرحبا بكم، وندوزو للموديل ان شاء الله الاخر. هذا الموديل الاخر البنات نفس الموديل، ولكن هذا مخدوم بالدونتيل في الكحل، اللون في اللون هذاك مخدوم بالذهبي وهذا مخدوم بالكحل، يعني ثلاثة ديال العبايات الكحل. الموديل كيتشابه ولكن دونتيل هذا اللون في اللون، اللي بغات اللون في اللون، يعني اللي بغات شي حاجة دير ليها screen البنات راه ما كاينينش منهم بزاف، هادو اللي غادي نحط لكم هما اللي كاينين. فكنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وندوزو للموديل الاخر ان شاء الله. هذا موديل واحد اخر البنات اللي في الكحل، هذه ما فيهاش الطرطاقات، هذه مسدودة مخدومة بحال ديك الباج الاولى اللي صورت لكم، الموديل ديالها بحالها ونفس الدونتيل باش مخدومة، الكميمات مجموعين بحال هكا وعندهم les plis اللي كيعجبوا بحال هذا الموديل مسدود، كاينين اللي مفتوحين واللي مسدودين. بالنسبة للطول راه كاين الطول، انا راه لابسه ال talon مازال مجرجره في الارض، يعني اللي طويلة راه غادي تجي قدها، يعني كنخلي الطول على قدو متر وخمسين حتى متر وكدا وخمسين. بالنسبة les hanches البنات من 26 اللي كتلبس من 26 حتى ل 35 راه ما شاء الله يعني واسعة وعريضه. وبالنسبة للصدر راه فيه 35، من 30 ل 35 للفوق، يعني اي وحده في هاد la taille هادي غتجيها زوينة. screen ودوزي الخاص، مرحبا بك. ندوزو للموديل الاخر. هذا الموديل البنات، الموديل كيشبه الاخر، انما اللون كيتغير. لعشاق هذا اللون هذا ال marron، marron مفتوح، grenat، ما عرفتش هذا اللون هذا، ما شاء الله غزال. بينما هذه عندها الصدايف حتى هي حتى لتحت مفتوحه. شوفوا موديل واعر، موديل ما كاينش. screen ودوزي الخاص وندوزو للموديل الاخر. العشاق اللون ال gris، ال gris اختي، وبهذا ال design هذا عاوتاني مختلف. شوفوا هاد الخدمة هذه شحال زوينه، وعندها هاد الخدمة في الكتيفات، صدايف كيتفتحوا، الطرطاقات. شوفوا الخدمة كيفاش دايره، واعره، شكيل خطير، ما فيهاش بزاف ديال الزواق وعاطيه المنيضر بزاف. ديري screen الموديل الى عجبك ودوزي للخاص. هذا الموديل هذا البنات حتى هو غزال. شوفوا هذا اللوين مخدوم في اليدين، هاد الطريزه هادي مخدومة بالضفيره، صديفات حتى لتحت. توب رائع البنات، توب ديال برادا كما قلت لكم وديال كريب روزا، يعني شي حاجة زوينة ديال العبايات، راه ما كيتحبب ما كيخسر ما والو. فكنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. غادي ندوز لكم واحد جوج عبايات وحدين اخرين ان شاء الله من ورا هادي ونختموا الفيديو ان شاء الله. اللي بغات شي حاجة دوز الخاص، مرحبا بكم. ندوزو للموديل الاخر. شوفوا هذا الموديل عاوتاني البنات، هذه خفيف توبها، هذه غزاله. الكميمات مخدوم فيهم هاد الدونتيل هذا اللي مطروز. بالنسبة لل col عندها col كرافاطه هكا كيتعقد وهي évasée بحال هكا، الكميمات طايحين. زعما شي حاجة اللي راقية وزوينه. سكرينيو ودوزو للخاص. ندوز لكم الاخر موديل ان شاء الله ونختموا الفيديو. هذه اخر موديل البنات، هذه بالنسبة اللي بغى يلبسها في الدار بحال هكا في رمضان، بغيتو تخرجوا بها بحال هكا في الصيف، راه كديروا لها سبادريه وتقدروا تخرجوا بها لانها واسعة ما شاء الله. شوفوا الوسوعيه. الموديل ديالها بحال هكا مخدومة بهاد الدونتيل، فيها هاد التريشيات هادو هنايا، وبالنسبة لل col مخدومة بحال هكا، يعني خدمة زوينة وراقيه والثوب زوين، ثوب خيطه البنات، يعني ما تيتكمش ما تيحبب ما والو، ثوب شي حاجة رائعة واللوين يا سلام. وبالنسبة للوسوعيه راه واسعه. screen ودوزو الخاص. ونتمنى ان شاء الله الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنسوناش بالدعم من القناه، الله يرحم لكم الوالدين. اللي كيتفرج حتى الا ما بغيتيش تشري، واحد ال like من عندكم، commentaire زوين يشجعنا ان شاء الله نزيدو للقدام ونحط لكم الجديد ان شاء الله. نتمنى التوفيق للجميع ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله يكون احسن فاحسن.